اليوم 24 فبراير 2025 بعد انتهاء من الوقفة الاحتجاجية المنظمة أمام ولاية الجهة، أعضاء ومنخرطي الجمعية لم يريدوا مغادرة المكان. سي جمال، يمكن تقول لنا خويا علاش ما بغيتش تمشي؟ اخويا، داو لنا الصورة ديال جلاله الملك نصره الله، داوها لنا السيمانة اللي فايته، ما بغاوش يعطيوها لينا وحنا جالسين هنا حتى يعطيونا الصورة ديال سي ابراهيم، السلام عليكم. باختصار شديد. مستمرين الوقفة ديالنا هنا، جالسين امام الولاية حتى ترجع لنا الصوره. وكذلك مستمرين الاعتصام ترجع لنا الصورة ديال سيدنا نصره الله وايده. كذلك ومثال، حنا بغينا التصويره ديال الملك ديالنا، حنا جبناها، خصو يعطوها لنا. داروا معنا اليوم يعطوها لنا، ما عطاوهاش لينا. السلام عليكم. اليوم امام ولاية اكادير باسترجاع صوره الملك، وعليك فان وقفه الغضب حتى استرجاع الصورة ديال جلاله الملك. السلام عليكم. En français. On est ici devant l'état de la région de Souss-Massa et on est assis ici pour demander la photo du roi, de Sa Majesté le roi Mohamed VI, qui nous ont confisqué. Et on va pas bouger d'ici jusqu'à qu'on nous donne notre photo. السلام عليكم سي عبد المجيد. السلام عليكم. اش كيبان لك فاش؟ احنا اليوم امام الولاية لاسترجاع صوره الملك نصره الله. السلام عليكم. اليوم احتجينا على رمز الدولة، هي الصورة ديال صاحب الجلالة اللي دائما كانت كترافقنا، واليوم احتجينا على اساس ان خصنا اليوم ما غنمشيو حتى نديو معنا الصورة ديال صاحب الجلالة. سي مصطفى، السلام عليكم، كاتب العام ديال الجمعية السلام ورحمة الله. والمؤسس ديال الجمعيه. السلام ورحمة الله. اش كيبان لك في الحجز ديال صوره صاحب الجلاله الاسبوع الماضي؟ هذا غير مشروع هذا. الملك، الصورة تاع الملك هذاك الرمز ديال المؤسسة الملكية، وحنا كجمعية رمزنا كمؤسسة هي الصورة تاع الملك، وحنا اليوم بغينا استرجاع صورة الملك، ولا بغاو صورة تاع الملك أكبر من هذيك حنا نديروها من مالنا الخاص. وني حتى الصورة راه من المال الخاص. ما يديوهاش لينا بديك الطريقة.